حبيبي شباب ابني اللي راح. يا حبيبي هو كان اخويا قبل ما يكون ابني. انا بكبر انا وهو سوا يا امي. انا بكبر انا وهو سوا. اول ما شفته شفته هو. انا عامل متوقع انه راح علينا مع بعضه. بس يلا بقى يا الدنيا خلاص ومش باقي على حاجه. انا اللي هولع فيها. انا اللي هولع فيها. انا اللي هولع فيها. انا اللي هولع فيها. انا الشباب الحلو هم عايزين البلد تتكسر عشان الشباب الحلوه تموت. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. بس حق عيالي وحق ابني وحق العيال دي ما تروحش. ابني الحلو اللي يروح العريس ده ما يروحش. عريس راح. انا كنت متصله ايه كم كفته واقوليك متعور. قلت ماشي انا داوي لما كان هيمس كلمة على ظهره اروح اشوفه نايم على ظهره مش قادر يتكلم. وانا قلت لهم من بالليل قلت لهم ابني في حاجه. ابني في عيله ومش قادر يتكلم. ابني موجوع. ابني موجوع ما كانش عارف يجي. يعني ابني كان يعرف يتصرف ويجي لكن ابني معرفش ايه. استنى في القطر ما جاش واستنى في الطياره ما جاش. اتاري ابني كان موجوع لوحده طول الليل وانا عمال ادور في الشارع محدش حاسس بيا. بقيت الف في الشوارع اقول انا ما عرفتش ابني في الثانيه يعني ابني ما حد يلا لا لا سمعت خبر على تلفزيون ولا على تلفزيون انا مهما كان بيقولي ما بيفضلش معاك عشان كده عشان هو عارف هو انا كده عارف قلبي وجعني نادي الكلاب الاعلام اللي كل ما اشوف صوره انا بيحتفل ورجعت اشوف صوره سليمان كده وصرت احلى من كده ازاي تحط له الصوره انا مش بيحتفل لهم والله العظيم ما احنا والله لو احنا اللي عاملينها والله ما هحط له الصوره دي شيل بتاع مين اللي خالص لا الصوره دي مش بتاعت سليمان والله العظيم احنا مش هنقول انا هجيب خلاص انا هعمل له والله هجيب لك صوره خلاص يا عم سليمان عمرو فين اديز حد يطلع حد يطلع عشان انت عملت سليمان احنا كلنا الصوره بتاعت سليمان حسبي الله ونعم الوكيل